أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من مواضيع النسيء. اليوم بدنا نحكي بحلقة خاصة عن موضوع التأثير الاقتصادي على إلغاء النسيء. يجب علينا أن ننظر أولا إلى المرحلة الأولى التي تم فيها بناء الكعبة من قبل سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام عندما رفع قواعد الكعبة في مكة بتقريبا 1000 أو 2000 سنة قبل الميلاد. يعني إذا بدنا نحاول نعرف شو هي الفترة الزمنية ما بين سيدنا إبراهيم عليه السلام وما بين سيدنا موسى عليه السلام، فهي مرحلة طويلة جدا، علما أنه سيدنا إبراهيم من نسله إجا سيدنا إسحاق وسيدنا إسماعيل. وسيدنا إسحاق من نسله إجا سيدنا يعقوب أبو الأسباط 12 اللي هن أسباط بني إسرائيل. والأسباط هن اللي رموا بأخوهم يوسف في الجب، ثم أخذ بيوسف إلى مصر، وكبر يوسف في مصر إلى أن استدعى أخوته وأبيه وأمه ورفعهم على العرش وكرمهم في بلاد مصر، بعدما كانوا في منطقة مدين، أي الضفة الغربية من سيناء. عندما أتوا إلى مصر بحاجة شراء محصول القمح من مصر بسبب المجاعة والسبع السنين العجاف التي مرت بها تلك المنطقة، وكيف أخذ أخوته وكرمهم في مصر. الفترة الزمانية ما بين تكريم بني إسرائيل في مصر إلى أن أصبحوا عبيدا لفرعون، هاي المرحلة الزمانية يلي بنقدر نستشفها من قراءة سورة يوسف، أن يوسف عندما أتى مصر لم تكن فرعونية، وإنما كانت ملكية. وعندما استعبد فرعون بني إسرائيل كانت فرعونية. يعني يجب أن نعود في التاريخ لنعرف متى كانت مصر ملكية ومتى أصبحت فرعونية. ملوك الهكسوس والفراعنة. هذا الانتقال بيقدر يوضح لنا بالضبط الفترة الزمانية أو تحديد الزمان لقصة يوسف عليه السلام. استعباد بني إسرائيل في مصر من قبل الفراعنة استمر إلى أن حاول فرعون أن يستحيي نساء بني إسرائيل ويقتل أطفالهم، إلى أن ظهر موسى عليه السلام. هذه الفترة الزمانية مجهولة، ولكن اللي بيحددها هو انتقال الحكم الملكي إلى الحكم الفرعوني وإلى نهاية الحكم الفرعوني، لأنه بمقتل فرعون انتهى زمان الفراعنة. جماعة شافوا 9 معجزات عظام قام فيهم سيدنا موسى. مع ذلك عندما تركهم سيدنا موسى قال لهم انهم انتظروني 30 يوم بدي روح بحكي مع ربي. تركهم وراح. انقضوا 30 يوم، رب العالمين زادهم 10 ايام. فهالزيادة 10 ايام طلع السامري وقال انه النبي موسى عليه السلام مات وما عاد بده يرجع.
وهلأ نحن صار ما عند منا آلهة أو إله نعبده، طلب منهم إنه يجمعوا الذهب مشان يصنع لهم إله يعبدوه، وجمعوا الذهب وصنع لهم عجل. هذا العجل مفرغ من الداخل، بحيث إنه الهواء وقت اللي بيدخل لضمنه وبيطلع من الطرف الثاني بيطلع صوت. فانبهروا وعجبهم هذا الإله الجديد. وسيدنا هارون أحب أنه ما يقسم بني إسرائيل لقسمين، مؤمنين وغير مؤمنين، عبد للعجل وغير عبد للعجل، فسكتوا ما حكوا ولا كلمة، بحيث أنه يضلوا بني إسرائيل مجتمعين على خط واحد وما يصير في بيناتهم أي انقسام إلى عودة النبي موسى. لأنه سيدنا هارون فضل عدم انقسام الشعب إلى فئتين عن الكفر والإيمان، كان همه فقط أنه بني إسرائيل ما ينقسموا قسمين. بعد انقضاء ال10 أيام، صارت العدة 40 يوم بالضبط، سمع موسى صوت الرب وتكلم معه، وأعطاه الوصايا ال10 اللي المفروض أنه بني إسرائيل يقوموا فيها لحتى ينجوا. قسم كبير منا نحن المتفكرين في القرآن بنعرف أنه هي الآيات 151 152 153 من سورة الأنعام، اللي هي المحرمات ال10 الأولى، علما أن المحرمات أكثر. هلا الدكتور شحرور بيقول عنه 14، ولكن الدكتور شحرور لم يتعمق في موضوع النسيء ليكتشف أن هناك أكثر من 14 محرم، علما أنه هو قال أنه الأشهر الحرم هي من المحرمات، ولكن حصر بمفهومه لدراسة التفاسير القديمة اللي بتقول إنه الأشهر الحرم هي فقط منع للصيد ضمن الحرم المكي، وهذا غير صحيح. ورح نبينه نحن بحلقة كاملة بنحكي فيها عن موضوع الأشهر الحرم. اليوم نحن عم نحكي في التأثير الاقتصادي، ومثل ما قلنا نحن عم نحاول نشوف الفترة الزمنية ما بين سيدنا إبراهيم إلى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هاي الفترة ممكن تكون 2000 سنة، ممكن تكون 1000 سنة، ممكن تكون 700 سنة، ولكن نحن بنعرف أنه ما بين سيدنا محمد والنبي عيسى عليه الصلاة والسلام في تقريبا 650 سنة. ما بين سيدنا عيسى عليه السلام وموسى عليه السلام ممكن يكون كمان في تقريبا 700 سنة. فهون صار في عندنا 600 و700 1300 سنة. هال 1300 سنة لسيدنا موسى كمان بدنا نرجع، مثل ما قلنا نحن بدنا نرجع بالزمن لسيدنا إبراهيم، وسيدنا إبراهيم كمان 700 سنة، فصار معنا فترة 2000 سنة تقريبا ما بين سيدنا إبراهيم وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام في 2000 سنة. هلأ من سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام إلى يومنا هذا في 1400 سنة، فبينضافوا على 2000 بيطلع 3400 سنة تقريبا لليوم. بهالفترة الزمانية هي 3400 سنة قلنا إنه رب العالمين أول ما أسس المركز التجاري الأول اللي هو مكة. هي المركز التجاري الأول انطلقت منه رحلات التجارية اللي كانت تجي من البواخر إلى مرفأ اليمن، هي أسواق العرب. بنشوف إنه البواخر
اللي كانت تجي من شرق آسيا اللي هي الهند، منطقة الهند، لسه الصين ما كانت مكتشفة، كانت بتجيب التجارة إلى مرافق عمان والشحر وعدن في اليمن. هي المرافق يلي كانت تستقبل السفن الآتية من شرق آسيا وبتفرغ حمولاتها، وأعظم الحمولات اللي بتفرغها هي في مرفأ عدن في جنوب اليمن. ومنها تخرج تلك القوافل التجارية لتنتشر في منطقة شبه الجزيرة العربية اللي بنسميها اليوم السعودية. كان في عندهم 23 سوق تجارية موزعة في كل المناطق. تأتي تلك البضائع إلى منطقة شبه الجزيرة العربية في منتصف فصل الخريف. يعني الخريف يبدأ في شهر أكتوبر اللي هو بداية الخريف، وفي شهر نوفمبر تصل تلك السفن محملة البضائع يلي حملتها من شرق آسيا مع نهاية الخريف، يعني نهاية شهر أكتوبر، فتصل تلك الحمولات إلى مرافق عدن في تلك الفترة. وتزامنا مع رجعة قوافل بني قريش العائدة من بلاد الشام في شهر أكتوبر، يعني في نفس الزمن تصل فيه البضائع من شرق آسيا في بداية شهر نوفمبر، والبضائع اللي بتصل من بلاد الشام في شهر أكتوبر، يعني قبل منا بشهر مباشرة. وتفتح الأسواق. في عندك منك سوق حضرموت، وسوق عمان، وسوق صحار، وسوق الشحر، وسوق صنعاء، وسوق نجران. هدول الأسواق تفتح في شهر نوفمبر الموافق لشهر شعبان. في ذو القعدة تخرج تلك القوافل من هذه الأسواق وتتجه شمالا، والعائدة من بلاد الشام أيضا تتجه جنوبا، فيجتمعوا في حباشة وذو المجاز والطائف والمجنة وعكاظ. هذه الأسواق الخمسة الموجودة على أطراف مكة. تفتح هذه الأسواق في شهر ذو القعدة وشهر ذو الحجة، وتغلق الأسواق جميعها في شهر الصفرين. ما كان في شهر اسمه شهر محرم، وحنحكي عن موضوع شهر المحرم عند الكلام عن شهر المحرم في حلقة خاصة. في شهر ربيع الأول بعد انتهاء الصفرين تخرج القوافل جميعها باتجاه الشمال إلى دوم الجندل. أول ما يفتح في دور الجندل وفي منطقة البحرين. ونحكي عن منطقة البحرين تاريخيا، وليست البحرين اليوم هذه الجزيرة الصغيرة اللي اسمها البحرين، لا، البحرين هي ملتقى الخليج العربي مع خليج عمان. هدول هن البحرين. والمضيق اللي هو هلأ بمنطقة الإمارات هي مركزه. وحتى في عند منك المركز الآخر الشمالي اللي هو دارين، والمركز الشمالي اللي هو البصرة. فبالربيع الأول وربيع الثاني بيفتحوا الأسواق هي الموجودة في البحرين والبصرة ودوم الجندل. هدول يفتحوا بالربيعين. عند انقضاء الربيعين ودخولنا في الجمادات
جمادى الأول والثاني تنتقل تلك الأسواق، تقفل تلك الأسواق وتفتح أسواق شمالية اللي هي في تبوك وأيلة وحتى البتراء. والبتراء هي مفترق الطرق، لأنه من البتراء تخرج القوافل اتجاه شمال أفريقيا، تدخل إلى مصر وتذهب من مصر إلى ليبيا وتونس والجزائر حتى المغرب، وحتى تنزل كمان في جنوب أفريقيا. علما أنه من موانئ اليمن كمان تذهب بعض القوافل والسفن إلى الحبشة لجنوب أفريقيا. ولكن نحن عم نحكي عن الخط التجاري الذي يبدأ من اليمن. هاي الحركة وهذه الأسواق استمرت من بداية وضع الأساسات في مكة للكعبة من قبل سيدنا إبراهيم عليه السلام إلى أيام سيدنا محمد عليه السلام. يعني فترة 2000 سنة لم يتغير نهائيا هذا الخط التجاري. اللي حصل من بني قريش وإيلافهم رحلة الشتاء والصيف المذكورة في القرآن في سورة قريش، اللي حصل أنه غيروا وتلاعبوا بالأشهر الحرم. تلاعبهم بالأشهر الحرم كان لسبب سياسي أمني. هذا التلاعب السياسي الأمني لأنهم هن بيعرفوا أن الشهر الحرام هو شهر عمرة، عمرة بني مضر وعمرة بني ربيعة اللي كانوا بيجوا من الشمال، من البلاد الشمالية في ما بين النهرين، قبائل بني ربيعة وبني مضر اللي تمركزوا بتلك المناطق من بعد انهدار سد مأرب ب 450 قبل الميلاد وانتشاره في تلك المناطق. هي القبائل كانت تجي على الحج كل 8 سنوات مرة لقيامها بحجة العمرة. هي الحجة العمرة كانت تتوافق مع الشهر النسيء، والشهر النسيء هو ذاته هو الشهر الحرام. فالشهر الحرام هذا بالنسبة لهم يمتنع فيه القتال. فكانت القوافل العمرة تأتي من تلك المناطق محمية بالشهر الحرام لأن لا قتال فيه، فكانوا يأتوا لقضاء العمرة بكل أمان. قوافل بتجي وبتروح من دون ما يأثر نهائيا الاعتداءات أو الغزوات على القوافل، لأنها بتكون بشهر حرام واسمه هو الشهر الحرام اللي هو شهر العمرة اللي هو الشهر النسيء. وهذا الموضوع رح نشرحه كلياته بالتفصيل عند الكلام عن الشهر الحرام. بني قريش شافوا انه الاشهر الحج لا تنطبق مع اشهر الحرم اللي بيمتنع عن العرب فيها عن القتال وعن الصيد، لأنه الأشهر الحرم أو أشهر موسمية تتوافق مع توالد الحيوانات في المنطقة. يعني الأشهر الحرم اللي موجودة بالسعودية أو بلاد الشام تختلف تماما عن أشهر الحرم الموجودة في البلاد الجنوبية. فكل بلد بمناخه يختلف عن مناخ البلد الآخر. فمتى تتوالد الحيوانات في هذا البلد، هذه هي أشهر الحرم لهذا البلد. بني قريش غيروا الموضوع هذا، قالوا لا، نحن بدنا الأشهر الحرم تتوافق مع أشهر الحج اللي هن وصول القوافل في شعبان وذو القعدة وافتتاح الأسواق الجنوبية، وذو الحجة مع افتتاح
الخمس أسواق الموجودة بمكة اللي هن سوق المجنى وسوق عكاظ وسوق ذو المجاز وسوق الطائف وسوق خيبر. هاي الأسواق الخمسة أرادوا هنين أنه تنفتح هذه الأسواق، ويعتبر تلك الأشهر اللي هن شعبان أو ذو القعدة وذو الحجة وصفر الأول، بيعتبروا أو شعبان وذو القعدة وذو الحجة الأشهر الثلاثة اللي بيقوم فيها الحج وفتح تلك الأسواق، بده يعتبروها هي أشهر حرم فقط لحماية التجارة أثناء الحج. فغيروا مواقع الأشهر الحرم ليواطئوا وواطئوها مع أشهر ثانية، مع أشهر الحج، فقط مشان الحماية الأمنية غيرة من الشهر الحرام. وهذا الشيء اللي بآية النسيء إذا بنقراها تمام وبنحاول نفهمها تمام، بنعرف بالضبط بني قريش شو هي الشغلات اللي غيروها. رب العالمين ما قال انه الشهر النسيء هو الزيادة في الكفر، وإنما ما يقوم به بني قريش من تحليل وتحريم وتغيير لأماكن الأشهر الحرام وتحليل أشهر وتحريم أشهر، هالمواضيع هي الزيادة في الكفر. فلذلك بدنا نكون حذرين جدا بقراءة الآية، لأنه لو كانت الآية هي تقرأ تماما كما نقرأها اليوم كان من الأفضل، من المفروض أن يلغى النسيء من قبل الرسول عليه الصلاة والسلام، ولا يتأخر إلى 5 أو 6 سنوات بعد وفاته. عدم إلغاء الشهر النسيء من قبل الرسول هذا يدل على أن الرسول قرأ الآية قراءة أصح من قراءتنا له. وحنحكي بموضوع قراءة الآية في حلقة كاملة لنشرح كيف تقرأ تلك الآية. هذا الموضوع سنشرحه في حلقة أخرى. نحن اليوم عم نحكي عن التأثير الاقتصادي فقط من إلغاء النسيء. عندما تم إلغاء النسيء لم تعد الأشهر تنطبق على فصول السنة بشكل نهائي. هذا الشيء أدى إلى انحراف التجارة عن الحج، لأنه الحج إذا كان في ذي الحجة عم يجي بكل الفصول. المواسم التجارية أو المحاصيل الموسمية التجارية لا تتوفر على مدار السنة. قوافل التجارة لا تأتي من شرق آسيا إلى موانئ اليمن في جميع الأشهر، وإنما في فصل معين وشهر معين بعد انتهاء الخريف في الهند. بيحملوا المحاصيل وبتتجه المحاصيل وبتصل بشعبان، يعني بعد شهر كامل من بداية الخريف، أي في منتصف الخريف. فشهر شعبان اللي بيتوافق مع شهر نوفمبر، وشهر ذو القعدة يلي بده يتوافق مع شهر ديسمبر، وشهر ذو الحجة اللي بده يتوافق مع شهر يناير. الأشهر الثلاثة هدول هن أشهر الحج وبتفتح فيها الأسواق. هي عدم توفر تلك السلع بسبب إلغاء الشهر النسيء لفترة 32 سنة بده يصير في اختلال في مواقع الأشهر مع الفصول. المحاصيل غير متوفرة، سكرت جميع تلك الأسواق عن موسم الحج، أغلقت. يعني الحج عم يصير الأسواق مغلقة، فصار في عندك منك نوع من الحج صار فقط ديني، ما عاد فيه أي نوع من أنواع التجارة. وبهالفترة هاي الفترة الأموية
يعني من بعد الفترة الراشدة، حكم أبو بكر الصديق، وحكم عمر بن الخطاب، وحكم عثمان بن عفان لعام 35 هجرية. بعدين انتقال الحكم للأمويين إلى أيام حكم الخليفة عمر بن عبد العزيز، يعني بعد انتهاء 100 الأولى الهجرية. بهالفترة هاي كان في خلاف ما بين الدولة الأموية وعبد الله بن الزبير على حكم المكة والمدينة، حتى أنه مروان بن عبد العزيز راح بنى قبة الصخرة في القدس، وكان ناوي يحرف الحج للقدس بسبب تلك الخلافات، إلى أن أتى الحجاج وقتل عبد الله بن الزبير، واسترجعوا مكة والمدينة وضموها إلى الدولة الأموية، حتى لم تدم للدولة الأموية، لأن الدولة الأموية سقطت من الدولة العباسية مباشرة. ولكن بهال100 سنة هي اللي حصل هو التالي: انتقلت العاصمة التجارية من مكة، صارت تدخل السفن إلى الخليج العربي إلى البصرة. انتعاش البصرة اقتصاديا، يعني صار المركز العالمي التجاري موجود بالبصرة، هو اللي نعش العباسيين في مصر، وهو اللي لف الشيعة الجدد اللي طلعوا من مجوس إيران ودخلوا في الديانة الإسلامية. أنا ما بقول إنه دخلوا بالدين الإسلامي بشكل كامل، لا، لأنه التطبيق الشيعي لموضوع الإسلام هو تقديس الأفراد. يعني تقديس الأفراد غير موجود في الديانة الإسلامية المحمدية. تقديس الأفراد إجا من المجوس. هلا أنا بعتبر حالي شركسي مثلا. نحن الشركس قبل ما نكون مسلمين كنا مجوس، وهذا الشيء معروف عنا. وفي عند منا ضمن التقاليد والعادات والتقاليد الشركسية، نحن في عند منا إيمان بأنه الناس مقسومين إلى فئتين: فئة هن النبلاء، والفئة الثانية هي العبيد. هذا الفكر هو الفكر المجوسي، حتى موجود في، إذا بتروحوا بتشوفوا المجوس الموجودين في الهند، بالهند كلياتهم بيآمنوا إنه النبلاء والعبيد، وما بيتصاهروا وما بيتزاوجوا مع بعض. يعني مثلا نحن عنا بالقومية الشركسية في عندنا منا ناس نحن بنسمي حالنا نحن من النبلاء، لازم ما نتجوز من العبيد، لأنه في قسم ثاني من الشعوب أو في الناس ذات الشعب الشركسي نحن بنعتبره عبيد، فنحن بنقول إنه هذول ما بنتجوز منهم، نحن النبلاء هذول عبيد. هذا الفكر النبيل والعبيد والعبد موجود في الديانات المجوسية، ونفس الشيء بإيران ومجوس إيران عندهم منهم نفس العقيدة. إدخال هاي العقيدة للديانة الإسلامية خلت إنه النبلاء هن فقط آل البيت، وما عدا آل البيت هن من العبيد. فلذلك تشوفوا اليوم بيلبسوا العمامة البيضاء أو العمامة السوداء. وهذا الفكر هو فكر مجوسي، ما له أي علاقة نهائيا بالديانة الإسلامية، لأن الديانة الإسلامية بتقول إنه كلياتنا سواسية، والله ما بيفضل فلان عن فلان إلا بالتقوى. هاي الديانة الإسلامية الصحيحة. ولكن دخول المجوس بثوب الشيعة تكريما لآل البيت، هي فكرة المجوسية
المتوارثة بالعادات والتقاليد الإيرانية قبل ما يكونوا مسلمين. طلعوا البرامكة وبعد منهم البوذيين، حاصروا العباسيين، استغلوهم، وكانوا هن عم يقوموا بكل الحروب، وكانوا هن اللي بيملكوا السلطة، سلطة الحرب. سلطة الحرب يعني المحاربين كلياتهم كانوا من البوذيين والبرامكة. العباسيين فقط كانوا ملوك وحكماء قاعدين بالقصور وعندهم منهم خدم وحشم، ولكن لا يتدخلوا نهائيا في أمور الدولة إلا بشكل رمزي. وراح نشوف شلون تطورت الأمور كمان من بعد العباسيين. العباسيين كانوا هن من السنة، ولكن تشبعهم بالأفكار المجوسية اللي بتفرق ما بين آل البيت وعامة الشعب حرفتهم عن المذهب السني الحقيقي أو الصحيح أو المحمدي الصحيح أو القرآني، علما أنه المسلمين لم ينقلبوا عن الدين المحمدي 180 درجة، وإنما درجة درجة ضمن السنين، درجة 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 درجة، إلى أن تم الانحراف بشكل كامل مؤخرا، بحيث أنه اليوم يقال أنه هناك وحيين، ويقال أنه كيف تصلي إذا ما بدك تاخذ بالحديث، والحديث وحي والقرآن وحي. يعني هالتخبيصات هي كلياتها نجت اليوم لحتى تفرق ما بين الدين الصحيح اللي يؤخذ من القرآن مباشرة والدين العجين اللي دخل فيه الوحي الآخر. على كل نحن ما عم نحكي بالمواضيع، عم نحكي فقط عن التأثير الاقتصادي. الدولة العباسية بسبب انتقال السفن من موانئ اليمن إلى البصرة انتعشت وصارت عاصمة التجارة العالمية تصب في البصرة. هذا اللي أدى إلى انتعاشها ونشوء الدولة العباسية. وبعد فترة من الزمن اجوا المغول غيرة، بدهم يقضوا على العباسيين، وبدهم يقضوا على السلاجقة يلي أسسوا الدولة السلجوقية في المنطقة. والسلاجقة يعني وجودهم كسنة كان ضد المجوس الشيعة الموجودين ببلاد فارس اللي كانوا عم يدعموا الدولة العباسية، فكان يعني مثل الحسكة في حلقومهم، فكانوا كثير متضايقين منهم، لدرجة أن السلاجقة قضوا على التأثير الشيعي كلياته بوحدته وتماسكه. ولكن الشيعة حاولوا قدر الإمكان أنهم يدمروا السلاجقة، اللي يعني السلاجقة ما الدولة تبعهم ما استمرت أكثر من 70 سنة. لو استمرت أكثر كان قضوا قضاء كامل على الشيعة الموجودين في المنطقة. وفي عندنا منك الشيعة الموجودين بالغرب يلي هن الفاطميين، يلي أساس البذرة اللي زرعت مشان إنشاء الفاطميين هي بذرة الصليبيين، اللي الصليبيين هن اللي أسسوها. يعني جوهر الصقلي اللي من سيسيليا اللي بإيطاليا اللي طلع بالنسب المزيف، وجابوه وهجروه حطوه بمصر
وهو اللي أسس الجامع الأزهر بمصر، حتى بيقولوا القاهرة كلها ما كان موجودة، وهو اللي بنى القاهرة. الفاطميين هن اللي بأسسوا القاهرة وبنوا الأزهر هنيك. فكرة تأسيس الأزهر على يعني نسخة طبق الأصل عن الكاتدرائية المسيحية التي تولد القساوسة. يعني فكرة تأسيس الأزهر هي عبارة عن مدرسة تصدر خطباء الجمع في الجوامع. هذا خطيب الجمعة يجب أن يتخرج من هذه الكلية، حتى وقت اللي بده يحكي نفس الحكي، كلياتهم على المنابر بدهم يحكوا نفس الحكي يلي بيقرروا الأزهر، يسووا عاصمة. هنيك الفاطميين، معناتها الفاطميين هن اللي يتحكموا بكل شيء. العباسيين كانوا موجودين بالبصرة، الفاطميين عم ينتشروا وعم يقوا وعم يسيطروا، بحيث انهم كانوا عم يمدوا ايديهم مثل الاخطبوط، ووصلوا لبلاد الشام ووصلوا حتى لتونس وليبيا. ظهور الايوبيين في تلك الفترة، صلاح الدين الايوبي وعي على الموضوع وعرف انه الشيعة الصليبية، جوهر الصقلي اللي جاي ونشر الفكر الفاطمي في المنطقة وباء. هذا الوباء يجب الاستئصال. والشيعة كلها تقدس الأفراد، يعني حتى في المذهب المسيحي الصليبي عندهم منهم تقديس الأفراد شيء طبيعي. يعني إذا بتجي لهون على مثلا على أمريكا فقط بتعد القديسين الموجودين بتاريخ الكنيسة بيطلعوا بالآلاف، قديس فلان وقديس فلان وقديس فلان. تقديس الناس بالنسبة لهم شيء طبيعي. نفس الأفكار موجودة بالفكر الشيعي. الفكر الشيعي مستورد من مجوس إيران ومن الصليبيين وجوهر الصقلي والأزهر اللي زرعوه بأساس الدولة الفاطمية. وقت اللي طلع صلاح الدين الأيوبي كان عرفان إنه هدول الشيعة، إن كانوا الشيعة الصليبية أو الشيعة الاثنى عشرية الموجودة في إيران، أو السبعية أو الإسماعيلية أو النزارية أو العبيدية، يعني هدول كلياتهم الفئات الموجودة واللي نشأت من مجوس إيران. هذا الفكر يناهض أو لا فكرة توحد المسلمين في العقيدة. يعني هو ذات المرض اللي مرضت فيه الكنيسة وقت اللي انقسمت الكنيسة إلى شرقية وغربية بسنة 325. الانقسام بالكنيسة أثر على الكنيسة، إنه صار في عند منك بدل كنيسة واحدة كنيستين، صار في ضعف بجنود الصليبيين، ما عم يقدروا يتفقوا على قرار واحد، إلى أن أتت الحملة الصليبية الأولى بعد توحيد الكنيستين مع بعض. يعني بعد ما تم توحيد الكنيستين مع بعض ووعدهم الإمبراطور بحقوق الغفران. شو هي وعد حقوق الغفران؟ على فكرة وعد حقوق الغفران هو نفس فكرة الجهاد الموجودة عند المسلمين، لأنه المسلم بيقول إنه الشهيد مباشرة بيروح على الجنة، فكان ما عندهم منه أي مانع إنه يروح على الحرب ليموت. ولكن المسيحي بيقول لك أنا إذا رحت على الحرب ومتت رحت أفطيس، ما عندهم منه الولاء إلى درجة الموت، عندهم منه الولاء إنه إذا بتعطيني مصاري بروح على الحرب. حتى الجنود اللي كانوا يجمعوهم كلها 3/4 أو أغلب أو 80% منهم كانوا يقبضوا قبل ما يروحوا على الحرب.
فلما بيروح على الحرب بعد قابض مصاري ورايح على الحرب بيقول لك لا بهرب وما بحارب وما بقوم بالحرب وباخذ المصاري وبروح. هلا بقى بيلاحقوه بيقولوا له تعال هون، ليش ما سويت، ليش ما عملت، وبيحاسبوا. ففكرة صكوك الغفران هي نفسها فكرة الموت، وانه في عند منك شيء بالاخرة. هالصك هذا انت اللي اعطيناك اياه بالاخرة بده يطلع لك بيت بالجنة، بده يطلع لك مدري شو بالجنة. يعني عم يعطونا صكوك للجنة فقط مشان اذا بده يروح على الحرب ومات في شيء مضمون بالنسبة له، يعني عم يضمنوا له الموت تبعه. على كل، نحن موضوعنا موضوع التأثير الاقتصادي، وصلنا لمرحلة انتعاش منطقة البصرة ولمعانا كعاصمة تجارية في تلك الفترة. بعد ما اجوا المغول وحاربوا السلاجقة وحاربوا العباسيين وقضوا عليهم وقضوا على الدولة العباسية، نشأ معنا الخط التجاري الشمالي. والخط التجاري الشمالي كلياتنا اليوم نعرفه اللي بيدعى بالخط الحرير، اللي بيجي من الصين مباشرة يروح على سوريا، ومن سوريا كمان بيطلع للشمال. ولكن قبل أن يخرج إلى الشمال كان يعبر هذا الخط حتى قريب من البصرة وبيروح لموانئ البحر المتوسط بسوريا. في تلك الفترة كلياتنا بنعرف انه السلاجقة كانوا خسرانين الحرب من المغول، والسلاجقة اساسا هن مو تراك يعني من تركيا، لا هن تراك ولكن التراك هن نوع من انواع التتر. لانه اذا بنشوف نحن منطقة روسيا هي منطقة المغول في الشمال الشرقي، ولكن في الوسط ما بين قزوين وما بين الصين هي كلها منطقة تتر اللي هي سمرقند وبخارى وهالمناطق هي كلياتها، وشمال الهند وباكستان هي مناطق تتر. هدول التتر هن المتكلمين باللغة التركية اللي هو التركمانية. يعني حتى إذا بنروح نشوف تركمانستان الكبيرة هي الضخمة اللي عدد سكانها 3 ملايين ولكن دولة شاسعة، هي ومع امتدادها هي منطقة، وحتى للشمال للجنوب شوي هي كلياتها منطقة التتر. وهدول هن التتر طلعوا منهم السلاجقة أسسوا الدولة تبعهم، والدولة إلنا ما استمرت أكثر من 70 سنة. اجوا المغول دمروهم، وحتى الصليبيين شاركوا بتدميرهم، ولكن طلع منهم هن نفسهم السلاجقة، طلع منهم بعض القبائل اللي راحت وتمركزت وفي منطقة اسطنبول، ومن هناك بلشوا بنقل المركز التجاري من البصرة بعد ما تم الخط الحرير الجديد هذا اللي كان بيمر بسوريا، ونقله بدل ما يجي على سوريا صار يطلع لاسطنبول. ومن هون تأسست الدولة العثمانية. يعني سبب قوة الدولة العثمانية ونشوءها هي بسبب نقل العاصمة التجارية من البصرة إلى اسطنبول. في نفس الفترة الزمنية اللي نشأت فيها اسطنبول كعاصمة التجارة، كان في عاصمة تجارة أخرى موجودة عند المماليك في مصر. المماليك حكموا مصر لفترة زمنية طويلة،
تم التلاعب عليهم من قبل أحد خلفاء الدولة العثمانية اللي بيدعى سليمان الرهيب. هذا الشخص غشه، يعني تصور هو إنسان مسلم وهدول المماليك الموجودين مصر مسلمين، راح غشهم لحتى يقضي على السوق تبعهم، السوق التجارية تبعهم، إنه السوق التجارية الموجودة في مصر كانت بتأثر على المركز السوق التجاري الموجود في إسطنبول. بهالسبب الاختلاف الاقتصادي، سبب الاختلاف الاقتصادي بين الاثنين، راح دمر الخليفة العثماني المماليك الموجودين في مصر، باعهم خشب مسوس في نفس العام 1470 يلي تم اكتشاف رأس الرجاء الصالح في جنوب أفريقيا قبل البرتغاليين. فبدال السفن ما تفوت للبحر الأحمر وتنعش الاقتصاد لدى المماليك، راحوا بلشت السفن تدور من تحت أفريقيا والدور الكبيرة لحتى توصل لأوروبا من دون ما تدعم المماليك، لأنه كان في عندهم منهم مركز تجاري قوي. هاي أثرت عليهم للمماليك بأواخر زمانهم، أثرت عليهم تماما بحيث أنهم بدهم يطلعوا من المأزق. سليمان الرهيب قال لهم أنا بعطيكم خشب، وهالخشب هذا بتساوي فيه أسطول بحري، بتروحوا بتحاربوا البرتغاليين في بحر العرب بجنوب. أخذوا الخشب بنوا فيه الأسطول مشي حوالي شي 200 ميل، بعد 200 ميل غرق الأسطول، 300 سفينة غرقوا البحر. ليش؟ لأنه سليمان الرهيب باعهم خشب مسوس لصناعة أسطول بحري. هذا هو يلي أثر عليهم، خسروا الحرب، خسروا جنودهم، فكان المماليك عندهم منهم قوة عسكرية خسروها، وكان في عندهم منهم اقتصاد قوي خسروه بسبب التفاف القوافل من رأس الرجاء الصالح وعدم دخول البحر الأحمر. فصار في عندهم منهم المماليك ضعف اقتصاديا وحربيا. هذا الشيء أدى إلى انقضاض العثمانيين على مصر واحتلال مصر مباشرة. وبعد ما احتلوا مصر أخذوا مفاتيح مكة والمدينة بشكل هدية من دون أي مقاومة، فقفلوا، حطوا مندوب من الاتراك بمصر، الحاكم المصري يعني بدانه، بحيث انه ما يتم اي تجارة ضمن البحر الاحمر بشكل نهائي. هيك العام 1800 لحد اجى نابليون بونابرت، وبعد ما نابليون بونابرت درس المنطقة عرف انه لازم يساوي من هون مضيق اللي هو قناة السويس، واخذوا 100 سنة او 99 سنة تصريح بانه السفن تبعهم تمر من قناة السويس بشكل مجاني لفرنسا. خلوا الفرنسيين عن مصر، واجا الانتداب وخرج نابليون، واجا السلطان العثماني جاب محمد علي باشا من بلاد الأرناؤوط وحطوا حاكم بمصر، وبلشت الدولة العلوية بمصر نسبة لمحمد علي باشا، إلى الخديوي إسماعيل يلي أسس وبنى قناة السويس، خلى الشعب المصري هو اللي يبنيه بدل ما الفرنسية يبنوه، يعني استعمار عن بعد.
إلى أن أتت الحرب العالمية الأولى واستولوا على المنطقة كلياتها وأخذوا المنطقة كلياتها وشلحوا عنا الدين ولزقوا فيها العروبة. يعني قصة إلى يومنا هذا، يعني لحد اليوم بنعتبر نفسنا نحن ناس استقلينا من الاستعمار الفرنسي والإنجليزي البريطاني والطلياني، علما أنه صحيح غيروا الطرابيش، بس المستعمر هو نحن، والمستعمر بلش يتغير للأقوى، إن كانت روسيا وإن كانت أمريكا، إلى أن أصبح القطب الواحد اللي هو أمريكا، وأصبح المركز التجاري بعد اختراع الطائرة والسكة الحديد والوسائل الأخرى لنقل السلع التجارية، إلى أن أصبحت اليوم الطائرات والتغى السفن والتغى كل شيء. واستعمرت أمريكا العالم، علما أنه بريطانيا استعمرت شرق آسيا بلشت ب 1700، وبريطانيا وفرنسا وإسبانيا استعمروا الأمريكيتين بين 1700 ولليوم، وأخذوا الفحم الحجري بالعالم كلياته، وإلى أن ظهر البترول واستعمروا المنطقة كلياتها لصالحهم، وأصبح المركز التجاري العالمي اليوم بنيويورك. النسيء، عندما كنا نطبق النسيء كان المركز التجاري موجود في مكة. اليوم المركز التجاري العالمي موجود في نيويورك. الدول العربية كلياتها ممنوعة انها تصنع ابرة، ممنوع تصنع ابرة. يعني بدك تصنع سيارة، ابرة لسه ممنوع، لا توصل للسيارة. اي شيء بدك تصنعه هن بيصنعوه، انت بتركبه. يعني في عندهم منك انت مصانع للتركيب وليس للتصنيع. ما في، ممنوع. الدول العربية ألصقت فيها العروبة لصق. يعني عم منك الأمريكية الجنوبية كلياتها بتحكي إسبانيولية. هل هذا يعني إنها متوحدة؟ لا. هل هذا يعني إنها قوية؟ لا. نفس الشيء الدول العربية لا متوحدة ولا قوية. اللغة لا تؤثر نهائيا في توحيد أي شعب. هلا نحن هون مثلا بالولايات المتحدة الأمريكية 50 ولاية كلياتها بنحكي إنجليزي. ليش؟ بيجي فيه الصيني والياباني والسوري والعربي كلياتهم بيحكوا إنجليزي. وبعدين بس ليش الولايات المتحدة الأمريكية أقوى دولة في العالم؟ لأنه المركز التجاري فيها، وهي أقوى سلاح موجود في العالم، وتصنع الأسلحة. الدول العربية ممنوعة من تصنيع أي شيء، أي شيء. ما بتقدر تصنع إبرة، وإذا صنعت إبرة ثاني يوم يغتال اللي اخترع الإبرة، ويمحى تقارير الاختراع، براءة الاختراع تبعه تمحى أو تزال. ورئيس جمهورية هذا البلد هذا يلي اخترع فيه الإبرة بجوز يشيلوه ويحطوه بالسجن. ممنوع تصنعوا إبرة. ليش؟ لأنه مو بس لغينا النسيء من عنا، إلغاء النسيء هو اللي ضوعنا. بوصلة وراحت، شلت البوصلة. هذا اللي صار. فالتأثير الاقتصادي يا جماعة، التأثير الاقتصادي على إلغاء النسيء لغانا كلياتنا بشكل نهائي. صرنا صفر على شمال. تقاويم العالم كلياتها، التقاويم كلياتها فيها تقويم. الحيوان
والنبات والطير والسمك أربعته بيتبعوا تقويم مناخي. ورق الشجر بيهرب الخريف، طير السنونو بيهاجر على بلاد الشام من مصر إلى بلاد الشام بشهر نيسان بأول الربيع. الثيران بأفريقيا بتهاجر من الجنوب للشمال ومن الشمال للجنوب بشكل موسمي. سمك السلمون بيتكاثر بشكل موسمي، بيهاجر من البحر للنهر وبيتسلق النهر بعكس التيار ليبيض بشكل موسمي. طيور البطريق اللي بالقارة الجنوبية القطب الجنوبي في عنده منه حياة سنوية مناخية بيهاجر فيها وبيبيض فيها وبيتجوز فيها وبيهاجر فيها. الدب بينام بالشتاء وبيفيق بالصيف. كل المخلوقات على الكرة الأرضية بتتبع تقويم مناخي، إلا المسلمين تقويم لا يوجد فيه تقويم. شهر التقويم تمت إزالته. سبب انتشار التقويم الغريغوري المستخدم في جميع دول العالم مو لأنه بيأشر على مولد المسيح، لا، لأنه أدق تقويم موجود. بيقول لك إنه أوغست بيجي بالصيف بالنسبة لنا نحن بشمال الكرة الأرضية. بجنوبها بأستراليا وبالأرجنتين الأوغست بيجيهم بعز الشتاء. الناس اللي عم يقولوا إنه الأرض مسطحة وما لها مدورة هدول لا تردوا عليهم نهائيا. هدول أساسا هن قالوا إنه إحنا حمير وبدنا نضل حمير. الأرض مدورة يا جماعة، كروية. وقت اللي بيكون عند منك صيف بالجنوب وشتاء بالشمال معناتها كروية. وقت اللي بيكون عند منك الإكوانوكس، يعني وقت اللي بتصير طول النهار وطول الليل 12 ساعة بكل الكرة الأرضية بكلها، ممكن بالقطب وممكن على خط الاستواء 12 ساعة بكل الكرة الأرضية معناتها الأرض مدورة. وقت اللي بيكون عند منك أطول ليلة وأطول نهار ب 21 ديسمبر شمالا أطول ليلة وجنوبا أطول نهار، وب 21 حزيران شمالا أطول نهار وجنوبا أطول ليلة معناتها الأرض مدورة. وقت اللي بيصير في عند منك كسوف للشمس وكسوف للقمر، وهالكسوفين هدول شلون بدك تعللهم؟ مين هذا اللي عم يعطي الظل؟ ظل مين نحن عم نشوف على القمر؟ وظل مين عم نشوف على الشمس لحتى تغطي الشمس؟ إذا ما قدرنا نفهم هدول ما بنعرف إنه الأرض مكورة. إذا عرفنا شو هدول معناتها الأرض معناتها عم نبرهن على كروية الأرض. الظل ذات نفسه وقت اللي بيمط وبيقل، مثل تجربة الظل اللي قمنا فيها السنة الماضية، إنه ليش الظل بالجزائر طوله كذا وبأستراليا طوله كذا بنفس الساعة بنفس اللحظة واتجاهه بيختلف؟ معناتها الأرض مدورة. هالإثباتات هي كلياتها اللي عم نثبتكم إياها إنه الأرض مدورة بيجينا بالأخير الناس اليوم لحتى يقول لك إنه الأرض مسطحة. والغريب إنه في ناس عم يجون دعم إنه أنت قول بس الأرض مسطحة وأنا بدعمك بعطيك اللي بدك إياه. لا أخي، ما بدي منك شيء. الأرض كروية، نقلت إيه ونقلت لا. على كل، نحن اليوم حكينا عن موضوع التأثير الاقتصادي وانتقال المركز التجاري العالمي من منطقة إلى منطقة أخرى ضمن السنين هاي، وشلون كانت مكة هي مركز التجارة العالمي لمدة 2000 سنة،
وشلون تحولت من بعد إلغاء النسيج إلى البصرة، وشلون تحولت إلى اسطنبول من بعد انتصار المغول وجنكيز خان، وكيف انه التراك من بعد الدولة السلجوقية وحدوا نفسهم وساووا المركز باسطنبول، وكيف انه المماليك خسروها بتلاعب من الخليفة العثماني ببيعهم خشب مسوس، وحروبهم مع البرتغاليين وخسارته بالحرب، واكتشاف رأس الرجاء الصالح للأوروبيين، وكيف انه الأوروبيين كلياتهم استعمروا شرق آسيا كلياتها بداية 1700 وطالع، يعني القرن الثامن عشر وطالع، وكيف تمت اكتشاف الأمريكيتين بذات الوقت، وكيف انه أمريكا الولايات المتحدة الأمريكية أصبحت عاصمة المركز التجاري العالمي، وكيف صارت هي الدولة الأولى، علما انه نحن كان المفروض لو ما لغينا النسيج ان اليوم مكة لساتها هي المركز التجاري الأول في العالم، وما كان المنع عنها أي شيء. سبب انتقال الفكر الديني الأموي من الاستفادة من خط التجارة اللي بيمرق من مكة بسبب عداء الأمويين لعبد الله بن الزبير رقم 1، إلغاء النسيج رقم 2، بدال ما يستغلوا الوضع التجاري والخط التجاري هذا، صار الإسلام ينادي بالفتوحات لحتى يقدر يجيب موارد يخزن فيها المال في بيت المال تبع المسلمين. يجب أن يذهب ليغزو الدول المجاورة ويسرقها ويجيب منها مصاري لحتى يملي بيت المسلمين بالأموال. التجارة نطعت، شو الحل؟ سلب ونهب. فالأمويين لجأوا للسلب والنهب، والعباسيين لجأوا للسلب والنهب. قام اجوا المغول سلبوهم ونهبوهم، بعدين طلعوا التراك فهموا اللعبة، حولوا المركز التجاري لاسطنبول ومنه انتعاشوا، وبانتعاشهم طلع الدولة العثمانية اللي استمرت فترة منيحة من الزمان. وبعد ما انقضى على الدولة العثمانية شفنا انه كيف الاوروبيين تلاعبوا وحولوا المركز التجاري بعد استدارتهم من تحت الرجاء الصالح واستعماره للامريكيتين، بلش معهم انتقال المركز التجاري الى الولايات المتحدة الامريكية في نيويورك. اليوم اصبح المركز هناك والتغى الخط التجاري القديم كلياته. وشكرا على متابعتكم، وان شاء الله بنلتقي بالحلقات القادمة. السلام عليكم.